ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. انا اليوم راح نحضر معكم واحد الوصفه بسيطه بزوج مكونات فقط. هنا عندي هذه الحبه تاع اللفت، وعندي مغرف كبيره تاع سكر. هذو زوج مكونين راح نكون بهم واحد الخلطه جد فعاله، انا مجربتها. هذه الخلطه ضد السعال، يعني تخلص من السعله، خاصة اللي عنده السعلة الحادة. أنا راح نجيب هذا البول تاعي راح نستعمله. أول حاجة راح نقشروا اللفت تاعنا ونقطعوه دوائر رقيقة. هنايا أنا قطعت اللفت تاعي، شوفوا تقطعوه لدوائر رقيقة مش خشينة بزاف كيما هكذا، وتحطوه في طبسي أو في بنارة كيما تحبوا نتوما. وهنايا تجو تذروا عليه هذا السكر هكذا كيما هكا. تحركوه شويه قد ما يترمل كامل بالسكر، تخلوه يبات ليله كامله. كي بات ليله كامله غدوه من ذاك تلقاو يعني تلقاوه طالق الماء تاعو. هذاك الماء تاعو تشربوه للسعله، يعني مغرف صباح ومغرف مع الليل. واللي يحب ياكل يعني ياكل هذا اللفت هكا دوائر، باسكو دوك يذبال شويه ويرخي روحو هذا اللفت، ما يبقاش هكذا يابس. اللي يحب اللفت كون ياكلو كيما هكذا بالسكر، يعني نتيجه روعه ما شاء الله. هذه هي الوصفه تاعنا لنهار اليوم. نتمنى انه هذه الوصفه تفيدكم وتجربوها، لانه صراحه انا جربتها شخصيا، نحكي عن تجربه. يعني السعله في مده يعني 3 ايام 4 ايام تبراو منها، وبالشفاء للجميع. خاصة ذكر رانا في وقت يعني في الموسم اللي يعني وقت تاع لا غريب بزاف. وبالشفاء عليكم كامل. نتلاقى في فيديو جديد والسلام عليكم.